Donc, deuxième partie, les indicateurs de stock. Premier indicateur, voilà le stock minimum. Le stock minimum, il est défini comme le niveau de stock permettant de couvrir les besoins durant le délai entre la demande et la livraison. Donc, stock minimum, هو واحد لو نيفو واحد المستوى اللي كيسمح لينا يعني نكوفريو ونغطيو الحاجيات ديالنا دورون في ديك المده ولا داك الفاصل الزمني اونتر بين لو ديلي لي ديلي دو لا كوموند ولا ليفريزون. الوقيته فاش كندوز انا لا كوموند والوقيته فاش كتجيني السلعه. دوزت لا كوموند اليوم، السلعه غتجي 3 ايام، اذا خاصني واحد الكونتيتي ديال السلعه اللي كنكونسوميها بين ما تجيني السلعه، اذا هو لو ستوك مينيموم. سي ان نيفو كي شيرش اون نوفيل كوموند او اون نوفيل اوردر داشا. هو واحد لو نيفو اللي كيسمح ليا ولا اللي كيطلب ليا نطلب السلعه، كيطلب لينا واحد لا كوموند جديده. يعني ملي كيبقى عندي واحد ستوك ديال مثلا واحد الكميه ديال يومين ولا 3 ايام ولا 7 ايام، خاصني ندوز لا كوموند لان ديك الكميه اللي بقات عندي هي اللي كتكفيني في انتظار دخول السلعه الجديده. سي لو بوان ا بارتير دوكيل اون نا كو لو ستوك لو مينيموم دو ستوك. هذيك النقطه هو ادنى اقل ادنى واحد ستوك كما تنقولوا ادنى. جوست بور اتاندر pour attendre l'arrivée d'une nouvelle livraison. يعني هو الكميه اللي بقات عندي في انتظار تدخل عندي السلعه، وكان اللي كيسميه ان ستوك فيفون، ستوك حي. النوع الثاني ديال لي زانديكاتور هو لو ستوك دو سيكوريتي. سي ان ستوك بيرميتون دو فير فاس على لامبريفيزيبل. هو واحد ستوك اللي كيسمح ليا باش نواجه الاشياء الغير متوقعه، لامبريفيزيبل شي حاجه اللي غير متوقعه. سي ان ستوك مور اي دورمون او سان دو لونتربريز. هو واحد ستوك اللي كان تنقولوا ميت ولا ناعس ولا خامل، يعني ناعس داخل لونتربريز. اللي ايموبيليزي اي اني اوتيليزي كو دون لو كا دو فورس ماجور. هو بحال لا واقف ما كيتستعملش، وكيتستعمل الا في الحالات ديال الحالات القاهره فورس ماجور. Elle est souvent utilisée dans les cas suivants. في la plupart des cas دوك l'imprévisible ولا لي فورس ماجور بحال اش؟ روتار دو ليفريزون، السلعه تعطلت ليا مثلا درت معها سيمانه وهو عطلها ليا على 10 ايام، اذا خاصني مثلا واحد المده ولا خاصني واحد ستوك اللي غادي نكونسوميه بين ما تجيني ديك السلعه. ولا لا كونسوماسيون الياتوار ولا نو ريغولير، يعني الاستهلاك غير كما تنقولوا غير منتظم ولا عشوائي. بطريقه اخرى ان مثلا انا عندي ستوك مثلا في واحد الكميه مثلا ديال 1000، وديك 1000 يلاه غادي نكونسوميها في 3 ايام. ملي دوزت انا لا كوموند درت انا في راسي 3 ايام اللي غتجيني السلعه، زقات في 4 ايام ولا جات في 5 ايام، اذا خاصني واحد النهار اشنو غنبيع فيه اش غنكونسومي فيه. هنا فاش كيجي الاهميه ديال ستوك دو سيكوريتي. دونك هنايا واحد لا ريبريزونطاسيون غرافيك اللي كتشرح لنا ستوك دو سيكوريتي وستوك مينيموم. نورمالمون في هاد لي زوردوني ولا هاد لاك لي زوردوني عندنا لا كونتيتي، وهنا عندي لو طون الزمن والوقت. دونك الا خدنا النيفو الاول بلو روج بالاحمر راه هو ستوك دو سيكوريتي، والنيفو 1 هو ستوك مينيموم كما تيقولوا. الا جمعناهم بجوج كان اللي كيسميهم ستوك داليرت، دونك الا خدنا هذا النيفو الاولاني دونك الستوك لا كونسوماسيون السلعه كتكونسومي كتوصل هاد كنتوشيو هذا النيفو الاولاني ديال ستوك مينيموم، كندوزو لا كوموند وكنبقى نكونسوميو في السلعه حتى كدوز هاد لا بيريود هاد الدي. الا وصلنا ستوك توشينا النيفو 2 هو ستوك دو سيكوريتي، خاصني ندخل عندي السلعه. سيبوز ما دخلت السلعه كتبقى عندي هاد لا كونتيتي اللي باقا عندي هنايا في انتظار سلعه. هنا فاش كنلقاو لا دات دو كوموند، يعني هاد لا بيريود فاش كنتوشي ستوك انا مينيموم ولا نيفو 1، والدات دو ريباراسيون دو لا ليفريزون، يعني لا دات اللي ممكن انا نتسنى في انتظار جاني السلعه. سيبوزون تعطلت ليا، يعني السلعه ما دخلاتش وديباسينا هاد لو نيفو 2، هنا كنطيحوا في مشكل ديال ستوك افيك ريبتور، ولا ستوك انا كتكون عندنا لا ريبتور ولا ستوك كيوقع ليه فيه النفذ. دونك النوع الثالث في لي زانديكاتور هو ستوك سون ريبتور. Sans rupture, on parle du stock sans rupture lorsque l'entreprise utilise le stock minimum, qu'elle consomme le stock minimum, dans le stock de sécurité pour répondre aux besoins internes et externes. كنقول له ستوك ما فيش الريبتور ملي كنكونسوميو ستوك مينيموم وستوك دو سيكوريتي، وكتدخل عندنا السلعه اذا ما عندناش واحد لا ريبتور. وديك لا كونسوماسيون راه هي لي بوزوان اما انترن ديال الانتاج ولا اكسترن ديال ان كليون. L'entreprise peut être amenée à utiliser le stock de réserve sans tomber dans le problème de rupture. يعني ممكن نستعملوا stock de réserve ولا stock de sécurité وما نطيحوش في la rupture ولا في الانقطاع ولا النفاذ. La livraison peut être retardée mais arrive avant l'épuisement total du stock de réserve. يعني السلعه ممكن تعطل ولكن غتدخل قبل ما يوقع النفاذ النهائي ديال السلعه اللي عندي ولا الستوك اللي عندي هو ستوك دو سيكوريتي. هذا النوع الثالث. النوع الرابع ستوك افيك ريبتور ولا الحاله الرابعه
هو stock avec rupture. On parle du stock avec rupture lorsque l'entreprise utilise et épouse le stock minimum et le stock de sécurité avant la livraison. كان consomme stock de sécurité ou كان consomme stock minimum والسلعة باقي ما دخلاتش. Cette rupture peut s'expliquer par le délai de livraison assez long ou par l'augmentation de la consommation. إذا هذا الاستهلاك ولا هذا الانقطاع كيكون راجع إما ديك المدة ديال التسليم ديال السلعة حنا ما حسبناهاش مزيان، يعني حنا درنا مثلا 6 ايام وصدق هو فيها 7 ايام ولا 8 ايام، اذا ديك يومين حنا يعني حنا كنلقاو فيها مشاكل. ولا الاستهلاك الغير منتظم، جانا واحد الكليان طلبنا سلاح حنا بعنا ليه وبقينا حاصلين في الاخر. L'entreprise sera en difficulté. Il ne peut pas satisfaire une demande client ou un besoin de fabrication. إذا الشركة ما يمكنش تلبي ليا يعني إما واحد واحد لا دوموند لواحد الكليون، ولا ما يمكنش يعني تلبي ليا التصنيع ديال هذا المنتوج داخل الشركة. عندنا هنا واحد لا ريبريزونطاسيون غرافيك هي غير كدير واحد الريزومي ديال هذا اللوكا. دونك الا خدنا لا كونتيتي هنايا عندنا لو توك يعني لو طون، دونك كنكتبوا عندنا لا كونسوماسيون ما كنتوشيو ستوك دو سيكوريتي، يلا كنكونسومي ستوك مينيموم كنكونسومي ستوك سيكوريتي ما كنقيسوش، كتدخل عندنا السلعه وكتبقى لا كونسوماسيون عاوتاني هابطه. غير كنتوشيو ستوك نيفو 2 ولا ستوك دو سيكوريتي كتدخل عندي السلعه او انتي دي سويت، وكنلقاو هنايا بان راه ستوك مينيموم هو اللي تيبويزا، ستوك مينيموم تقادا، ولكن ستوك سيكوريتي ما قسناش. في الحاله الثانيه ان بدات لا كونسوماسيون، كونسومينا ستوك النيفو الاولاني هو ستوك مينيموم، وكونسومينا ستوك النوع الثاني هو ستوك دو سيكوريتي، ودخلت عندنا سلعه. ملي كتدخل السلعه كترجع لنا ليتا انيسيال، وكنبقاو غادي بنفس لا بروسيدور. ولكن في هذه الحاله هذه راه نفس الطريقه ان الستوك ما وقعتش فيه لا غيبتور. كتوقع لا غيبتور بعض المرات حنا كنكونسوميو السلعه وكنوصلوا واحد لدات وكنتسناو 15 يوم ولا كنتسناو شهر عاد ولا سيمانه ولا نهار عاد باش كتدخل عندي السلعه. اذا في هذه الحاله في هذه لا ريبريزونطاسيون غرافيك كتبين لنا بين ستوك الاولاني ولا لا ريبريزونطاسيون الاولى فيها ان ستوك مينيموم تكونسوما تيبويزا. بار كونتر في لا ريبريزونطاسيون الثانيه فيها لي دو وقعت لي بليبويزمون ولكن ما وقعتش